سلام كبرات فتوات بيتسابنا زي دعمات ميديا أيوم مدبنا لايك شيرنا قبركم كتكتلونا عدمنا نزي كان الحدث زخونكم دمام سابسكرايب بمقبر بيتسابنا خنوم نزهلوكم رئيتو أبتي ناريتو موهابي بوتا كتحاد قلنا عدمنا نتقبرنا زلخم كل عين سحاقز كابل بي نمسجن نابتي وناوي حابريتام كنحلف فلما سبر زينا له نسونا باهم كنبل حوحات حزي سبر زينا أوصلهم حوحات متعري فزع مسرح كم رسالتهم أفلت لهم حزي مشات ما أخلي كوميتي حوحات أبزوص مجلسي كل تفزع تسرح ناب ما أخلي كوميتي كم زوردن كل تفزع تسرح دمام بخبيد متنقطع كم استوهابهم نحد أبان ما أخلي كوميتي دمام كبيد متنقطع كم ذهبا زجلس أخوينهم شمام جن كتأكس أي كأدن زلهم انتخونه اتي زرخبنا يحبريتا خمزة ملاختهم اتهم كاب فزع مسرح ناب ما أخلي كوميتي كوردو زتوسن لهم دكتور فصاح حافظينن دكتور سلومون كيدانن مخانم تفليط لهم كوم دمام اتم بكبيد متنقطع كحالف زتوسن لهم دمام ايت تخلاي جبر مدهن كوم دمام ويزرو ليا كاسا مخانم تفليط لهم اتي نحد ما أخلي كوميتي تواهي بوستبهدا كبيد متنقطع دمام ايت عالم جبر وهاد مخانو اتي زرخبنا يحبريتا يرغاغز كبرات فتواتن بيتسبنا كمتي زغرصنا لكم حوحات ككايدو زقني اخيبا زازيم لهم نبركت زبلو امرار حدمم سقمتي كم زوسدا يو تغريصو زلم كم زفلت فصمت سراح دايت ودب زبالو تشعت ابلات يوم كابتوم تشعت اتم أربعة تقاطعهم اللهم سلازي درجة 50 مئتاوي بزبال درجة 50 مئتاوي ولا 50 مئتاوي يكون درجة 50 مئتاوي بزبال ناي 4 سبات ناطعت يتفصيمو زلهم سلازي اتودب كندينا اذا اكل او يصغم كم زلو او وشطو ايو زملاخت مخنياتو كافصمتي كابتم تشعتم ن4 سبيو متنقطا تواهبو زلهم ويدما كاب زلوم درجه حلافنت كوردو توسيلو زلهم سلازي حزون اتودب غنا كفتشو زغبا اب وشطو حماقات كم زلو ايو زملاخت حزون بتخطاتالي كصر كم زغبا ايو زحبر زلهم سلازي 4 ابرات فصم سراح تودب سوغومتي توسيلو لهم اتوم كلتم كاب فصم سراح ناب ماخلاي كوميتي كوردو مالتون دكتور فصاح حافظينن دكتور سلومون كيدانن كاب فصام سراح ناب ماخلاي كوميتي كوردو كومدمام وزرو لياكاسان ايت تخلاي غبر مدهنن دمام اب فصام سراح صنيحم گندمام بخبيد متنقتا كصنحو كمستوسنه يتغريص زلم كومدما ابان ماخلاي كوميتي زخونو ايت عالم غبر واحد كبيد متنقتا كم ذهبم ايو اتودب غريص زلم اتي زرخبنا يحبريتا وسيخو كم زرغاغصوم صباح نغو بدكتور دبرصيون ገብረ ሚካኤል ዝምራሕ ሓዱሽ ናይ ካቢኔ ምትዕራይ ክግበር ምዃኑውን ተፈሊጥሎም ነዚ ከሳልጥ ድማ ቤት ምኽሪ ትግራይ ሶኒ 24 ግንቦት 2018 ዓመተ ምህረት ጻውዒት ተገይሩሎም ስለዚ ጽባሕ ሓዱሽ ካቢኔ ከም ዝጣየሽ ተፈሊጡ ዘሎም ብዕሊ ድማ መንግስቲ ትግራይ ዕላው ብዝኾነ መንገዲ ካብ ጽባሕ 24 ግንቦት 2018 ዓመተ ምህረት ጀሚሮም ከም ዝምስረት እዩ ተገሊጹ ዘሎም ناب زقصل حابريتا كنحلف متقعتات سراويت نصرت اورومو يقصللهم سراويت نصرت اورومو اب معرب ولغام ممحدار كتما بوجي قرقوسام لما انتي تقوططر ولهم اب امحراون وقعاتنا تخايدو وعللهم اب بنشانغول غمزون بتمسسالي اتوق قصللهم حزي زبصحنا حابريتا كم زملاقتو دمم اب سمين ولهم ناي بلصغنا مرصا ككايد تبايلو سطايش تكال حزي مرصا ككايد كم زي يخل أفريت اللهم حزي مرسا كايل زخل بايتا يبلين ويدمان اتخبابي اي ترغاغ عنزلو بزبل ات مرسا كسرز كم زحاتته تفريت اللهم سراويت فانو كتما غوندر نمقصر تقاريبو كم زلهم تفريت اللهم سراويت فانو نكتما غوندر نمقصر كبيد وق كفيتو كم زلو يو اتي زوص حبريتام زملاخت سراويت فانو ابلع لي مكلاكيام كبيد متقعتي فنيلهم اتي زفانو كبيد متقعتي سيعيبو دمام كما غوندر نمقصر كم استقربم زتفلاليو منقيتات يحبرلهم سرعت بلصقنا بتخططالي اب سعرت كم زلو يو تحابيرو زلهم مكلاكيا حزي عقم يبلون انكواندو مستغراي كواغا انكواندو مستي دي اف كواغا اشنبايدو مس شعبيه تواغيو بحر كونن
نفانون كامبرغ خايك ألن أبوشتو ذلو صغم بتعمي حيل وإزلهم سرازي سراويت فانو غوندر كتما اندحدا تقوطاتيروم ناي سرعت بلصغنا ادمه انحصرم يخيد كم زلو بغلصي كملاختيو مالتيو فتواتن كبراتن بيتسب دعمات ميديا ودب حوحات زرزر زوصو مغلصي ناباخم كنابل كاب ماخلاي كوميتي حزباو ويان حرنت تግራይ ዝተوهب مغلصي ماخلاي كوميتي حزباو ويان حرنت تግራይ كاب 16 ጉንበት 2018 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ንሓደ ሰሙን ከካይዶ ጽንሕ አኼባ ዛዚሙሎም ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ህወሓት ኣብ ጻኒሒቱ ንህልው ሁነታት ብምግምጋም ዘለውዎ ጥንካረታት ከምውን ከም ውድብ ተሸኪምዎን ዘሎ ታሪኻዊ ሓላፍነት ክዋጻእ ዝዕንቅፍዎ ጉድለታት ብዝርዝር ገምጊሙሎም ውድብና ህወሓት ዛጊድ ዝዕወቶም ዓበይቲ ዋኒናትን ዘኻዕበቶም ተመክሮታትን ዝያዳ ንቅድሚት ክጉልብቱን كتناخرون كم زجبوا بمزتاي أوشت ودب نزرعيو جوجيات الرأيات الدما بزي محرت جمجي مكرم أمر دا بتحلام بس مسرتون ما خلاكم يتودب نحو واحد اللون هزبنا نمرججات لو على ونتنا نموحس استمزابلون استسددون وجناتنا داب مربتون من ملاس أبتحتي ورر تزركب هزبنا حران موسى كبان عصوان تعوجوا أبو تدراو كباز ركب هزبنا تسجماتون مكلالن حلواتون مرججات أبزق برك ألسي ودبنا حوحات ناير رايا حدنت فتيرو مريح ترؤو كفتسم زخلو ديمقراطيا وكالسي أكايد اللوم أب حق دنبنا بقلتي كم استقمتا ودبنا تنكارو حلو كغتسلن كابزلو وطاقم كنا قفن ببقوانو وعيك ألسو وشت ودب مولع كابل علواي مريحنت كساب أبال بمسرح قام من نقافن إن حلفة متسيوم مقاصل تازي وعيك ألسوون نفس وكف أبال باخلاي كوميتي بمسرت حق دنب ودبنا حوحات نعلامان مسمرن ودبنا زلو جننا نايم مرارحة ساينسن طببن مليخو مدباتو ببقعات أب مفتصام حزبي أم قلقال جعزينا أب مكلاس ديمقراسي وشت ودب أم قلبات دحورات الراياتات أب مكلاس زلو كونتات فتشو نقفيتان عرس نقفيتان بمكياد من الرايات جيرلوم بزي مسرت أفتصامي سراح زنبرو كل تبصوت أب ماخلاي كوميتي خوينم كقالسو بموسان بخالوت كتكو جيرلوم كابزي بتوسخي نخلت أبالات فتصام سراحن نحدا أبال ماخلاي كوميتين كبير متنقطع بمهاب أب كالوت أبالات استرأي قدلتات دما بمقرمتا كحلفو جيرلوم ازي ديمقراسياو قالسي تخيرلو جمجام من قافن ودبنا حوحات كابزو خنا يخون اوان العلي بناي الرايا حدنت تنكيرو بموصا نزي زلنايو فتانن استحلالخن مدرخ نخلم عقمتات مخته بمتحبار حزب تግራይ ካብቲ ኣትይዎ ዘሎ ሓደጋ ንምውፃእ ዘኽእል ቁመና ክውንን ዝገበረ መድረኽ እዩ ማእኸላይ ኮሚቴ ውድብና ኣብ መወዳእታ ኣባላት ካቢኔን ኣማሕደርቲ ዞባን ኮይኖም ዝሰርሑ ኣመራርሓ ናብ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ ወኪሉ ዝለኣኸ ኮይኑ ካብዚ ብተወሳኺ ካቢኔ መንግስቲ ትግራይ ሓቋፋይ ኮይኑ ክጣየ ሸመልኪቱ ብምዝታይ ወላኳ እቲ ውሳነ ናይ ቤት ምኽሪ መንግስቲ ትግራይ እንተኾነ ህወሓት ከመጠን ዝለዓለ ድምፂ ረኺቡ ዝተዓወተ ውድብ ሲሱ ኣባላት ካቢኔ ካብ ዓቕምታት መኸተ ክኾኑ ቅሩብነት ብምርግጋጽ ኣኼብኡ ብዓወት ዛዚሙሎም ዘለዓለማዊ ዝኽርን ሞገስን ንስዋዕትና ማእኸላይ ኮሚቴ ህወሓት 23 ጉንበት 2018 ዓ.ም መቐለ